السلام عليكم واهلا بيكم في حلقة جديدة على القناة. عودة بعد غياب اكتر من 9 شهور. اخر فيديو نزل على القناة طبعا بقاله 9 شهور، فاليوتيوب بيفوقني شوية وبيقول لي ان انت خلال شهر لو ما نزلتش فيديوهات هنلغي الشراكة اللي بيننا وبينك، يعني من الاخر كده بترضوني. انا طبعا ما اقدرش استغنى عنكم، فقلت ايه خلينا ننزل في القناة ونرجع تاني ننزل كل اسبوع 3 فيديوهات او 4 فيديوهات على الاقل، ان شاء الله ربنا يوفقني يعني. فاقتراحاتكم بقى الفيديوهات اللي انتوا عايزينها، ايه الحاجة اللي عايزيني انزل عنها، عشان يعني انا بجمع الافكار كده واشوف ايه اللي انا هنزله بالظبط. طبعا انتوا عارفين ان انا انظمة الاندرويد والمحاكيات والكلام ده اغلبها موجود في القناة. ان شاء الله في حلقتنا النهاردة هنشغل نظام الاندرويد ستوديو، ودي من اسهل الطرق اللي احنا هنثبت بيها نظام اندرويد بجانب الويندوز بدون ما انت تخرج من الويندوز نفسه. مش هطول عليكم في المقدمة اكتر من كده، ما تنسوش اللايك واشتركوا في القناة. عايزين بقى نوصل للهدف الجاي 50,000. احنا كده عدينا ال 10,000 مشترك، الهدف الجاي 50,000 ان شاء الله. فاضغطوا لايك واشتركوا في القناة، ويلا بينا نشوف هنعمل كده ازاي ونخش على حلقة النهاردة. طبعا انتوا عارفين ان انا يعني اسهل حاجة عندي تحميل الملفات، فمش محتاجين نشرح الكلام ده كله. هنحتاج البرنامج بتاع الاندرويد ستوديو، وكمان هنحتاج جافا. طبعا جافا سهل، اغلبكم اكيد عارفه يعني ده موجود من زمان. هتلاقوا الاتنين دول موجودين في وصف الفيديو، اللينك بتاعهم او في اول كومنت موجود على الفيديو ده. اول حاجة هنضغط كليك يمين على الجافا ونضغط على ران از ادمنستريتور، هتلاقيها بالشكل ده. هتضغط على يس، طبعا انتوا عندكم كانت الشاشة سوداء، فعندك هيجيب لك يقول لك ان انت عايز تفتحه كمسؤول، هتختار يس وبعدين نضغط على انستول. كده خلاص انتهينا من التثبيت. هنيجي بعد كده نفتح الاندرويد برضو كمسؤول، وبرضو هتختار يس. هتضغط على نيكست بعدين نيكست بعدين انستول. كده انتهينا من التثبيت. هتضغط على نيكست، بعدين هتلاقي هنا علامة صح عشان الاندرويد يفتح لوحده. هنضغط على فينيش، هو هيبدأ يفتح تلقائيا. هنضغط هنا على دونت سند بعدين نيكست. هنيجي هنا نعلم على كاستوم بعدين نيكست. هتسيب كل حاجة هنا زي ما هي، ما تعدلش على اي حاجة، كل ده سيبه زي ما هو. هنضغط على نيكست تاني بعدين نيكست. طبعا ده كل المساحة اللي هو محتاجها في كورس السي، تقريبا لا يتعدى 3 جيجا. هتضغط على نيكست تاني، وهنا بقى اهم نقطة هتضغط على الاختيار ده عشان توافق ان هو ينزل لك نظام الاندرويد، اللي هو اول حاجة اندرويد ايميليتور، جوجل بلاي، دي كلها حاجات خاصة بيه. وبعد كده هتضغط على فينيش. ستارتنج داونلود، هنا بيبدأ يحمل الملفات من على النت. فالخطوة دي هتاخد وقت بقى حسب سرعة النت اللي موجود عندك في الجهاز. هنسيبه براحته كده لحد ما يخلص. ورجعنا تاني بعد ما خلص. حابب بس ان انا انبهكم على حاجه، ان انت تقدر تغير المكان اللي انت هتثبت بيه النظام، وهيظهر لكم صوره فوق في الشمال او اليمين موضح انا فيها ازاي تغير المكان، عشان انا نسيت اشرح حاجه زي كده في بدايه الفيديو. وانا حاليا ثبته عندي في كورس السي، لكن للاسف زي ما انت شايف كده كورس السي باقي فيه 15 جيجا تقريبا. هو النظام اخد 5 جيجا ل 6 جيجا. طبعا انت يعني لما تشتغل على النظام وتحمل عليه برامج والعاب وهكذا، يعني هيبدا ان النظام ياخد مساحه اكبر، لان انت طبيعي ان انت هتنزل عليه حاجات تانية فهياخد مساحه اكتر. فممكن تثبت النظام في كورس تاني موجود فيه مساحه على الاقل 20 جيجا، عشان تبقى واخد راحتك وتنزل اللي انت عايزه وبراحتك انت في النهايه. فهنيجي نضغط على فينيش، بعد كده هنختار مور اكشن بعدين اس دي كي مانجر. هنا طبعا نظام اندرويد 15، فهتختار اللي انت عايزه. عايز النظام يكون باندرويد كام، من اول اندرويد 2 لحد 15. هنيجي على الاس دي كي تولز. طبعا خلاص هنا خلصنا كل هنا. الافضل ان انت تفعل كل اللي قدامك ده الافضل ماشي، يعني الافضل ان انت تفعل كل ده. بس خد بالك هيبدا ان هو ينزل ملفات تاني، يعني في ملفات هتفضل تحمل من على النت تاني. فمثلا عندك خدمات جوجل بلاي، كل حاجات تبع النظام نفسه، فالافضل ان انت تنزلها. طبعا ده كله هياخد مساحه، فانا الحاجات دي للاسف مش هحملها عندي على الجهاز. اقول لك تاني اهو، الافضل ان انت تحمل كل الحاجات اللي قدامك دي. فانا هفعل مثلا اي حاجه تخص جوجل بلاي عموما ماشي. كمان هفعل انتل 86. الثلاثه اللي تحت دول بصراحه انا ما اعرفش هم ايه. هو عموما انا مش هستخدم النظام، بس انا يعني الشرح ده ليكم، فلو انت هتستخدمه هتعتمد عليه في كل حاجه، فهتفعل كل حاجه. هنفعل ال دي كي والاندرويد اس دي كي والثلاثه دول. فانا كده اخر 3 هم بس اللي ما فعلتهمش، لان انا ما اعرفش هم خاصين بايه. هنضغط على ابلاي وبعدين اوكي وبعدين نضغط هنا. طبعا هو هيحمل الحاجات دي كلها، وهنيجي على الاختيار اللي تحت ده نضغط هنا برضو. كده احنا فعلنا الاثنين ماشي. وبعدين نيكست. هيبدا
ان هو يحمل الملفات اللي ناقصه. طبعا كل الملفات اللي احنا حددناها بقى كل ده هيحمل، وطبعا انا حددت على كل الاختيارات ما عدا اخر 3 اسمهم موجود قدامك اهو. حجم الملفات 340 ميجا. طبعا لسه هيحملها من على النت وبعد كده يبدا يثبتها تاني. اشوفكم بعد ما يخلص. كده احنا خلصنا الخطوه دي، هنيجي نضغط على فينيش. خلاص كل اللي احنا حددناه اتحمل. هنيجي بعد كده نضغط على ابلاي، بعد كده اوكي. هنرجع للقائمه الرئيسيه اللي فتحت في البدايه، هنضغط هنا نختار الاختيار اللي قبل الاخير مش الاخير. بعدين بنيجي على هنوافق على الاي دي بي، هنديله صلاحيه، وبعدين نضغط على علامه الزائد دي. هنا هنحدد احنا عايزين النظام موبايل ولا تابلت ولا ديسكتوب ولا شوف انت عايز ايه، فانا هختار تابلت. هنحدد المقاس اللي احنا عايزينه، بعد كده نضغط على نيكست. هتلاقي هنا بقى انظمه الاندرويد. طبعا احنا حملنا الاندرويد 15 هو ده اللي احنا نزلناه، فده اللي هتلاقيه جاهز. الباقي كله لو اخترت حاجه منهم محتاج ان انت تنزله من الاول، فاختار اللي هو لونه ابيض ده اللي انت حملته، وغالبا هتلاقيه هو مختاره لوحده معلم عليه. تمام. هنيجي بعد كده نضغط على نيكست. طبعا دي الاعدادات الخاصه بالاندرويد. هنيجي نضغط هنا عشان يظهر لنا كل الاعدادات. فعندك هنا الطول والعرض بتاع الشاشه بتاعت التابلت، هنا نظام الاندرويد 15 ماشي. عندك هنا الكاميرا الخلفيه والاماميه، اغلبها حاجات يعني الكاميرا ما بفتكرش انها، ما اعرفش الكاميرا دي هتشتغل جوه في الاندرويد ولا لا. فهننزل تحت عندك المساحه، هو هنا مخصص 2 جيجا بس للجهاز نفسه الاندرويد. فهنختار هنا جيجا بايت ونديله مثلا 5 جيجا. تمام. وانت لو بتستخدم حاجات تقيله فيعني اديله مساحه اكبر من كده لو انت هتنزل فيه حاجات كتير، بتستخدم واتساب والفيسبوك والحاجات الخفيفه دي، فيعني 5 جيجا كفايه جدا. بعد كده هنضغط على فينيش، وبرده هنا اسم لو عايز تغير الاسم ده يبقى غير. ضغطنا على فينيش. هنيجي هنا نختار الجهاز اللي احنا عملناه، مالكش دعوه باللي فوق ده، هنختار ده. طبعا انت بتبقى عارف اسم الجهاز كان ايه او انت اللي بتحدده بنفسك. النظام فتح زي ما انتم شايفين كده، وكل برامج جوجل موجوده فيه. ودي كده عندك جوجل بلاي، المتصفح، جيميل، تقريبا 90% من الموجود ده كلها برامج تبع جوجل. النظام طبعا انا اخترته في البدايه باندرويد 15، فدي الواجهه بتاعته زي ما انتم شايفين كده. يعني انا موبايلي نفسه موجود عليه اندرويد 14 مش 15. عندك بقى الاختيارات اللي في الجنب دي خاصه باعدادات النظام والصوت والتصوير، وتقلب الشاشه وتخلي الشاشه بطول والعرض وهكذا. اللي موجوده دي. عندك هنا اعدادات النظام، الشحن، كاميرا، لوكيشن، فون. دي بصراحه انا ما اعرفش، يعني هي موجود فيها رقم موبايل، ما اعرفش انت تقدر تتصل عليه هنا ولا لا. بصمه، بس طبعا في حاجات مش هتشتغل لان انت ما عندكش بصمه في الكمبيوتر يعني. الاعدادات نفسها، جوجل بلاي لو ليه تحديث. خليني مثلا افتح فيديو خاص بالقناه بتاعتي بتاعت الالعاب على النظام. ندخل على اليوتيوب، ده اسم قناه الجيمنج الخاصه بيا. لو حد حابب يروح يدعمني ويشترك في القناه فده اسم القناه زي ما انتم شايفين كده، شغاله لسه جديده في اليوتيوب. كده احنا اتأكدنا ان النظام شغال بدون اي مشاكل. ان شاء الله لو في اي مشاكل ظهرت فيه فما عليكم بس من الكومنتات تقولوا ان في مشكلة في كذا، اكتبوا لي بس ان ايه المشاكل اللي هتواجهكم، وانا ان شاء الله يعني انا مش هحذفه من عندي الا بعد فتره، لان هنزل ليه شروحات تانية حل المشاكل وكده. البرامج اللي موجوده فيه اول ما تثبته زي ما انت شايف كده، هي دي كل الحاجات اللي موجوده. عندك جوجل بلاي تقدر تحمل اي حاجه انت عاوزها للنظام. هنا هتقلب الشاشه من الاختيارين دول، والكاميرا والصوت، وطبعا الثلاث زرار اللي بيبقوا تحت في الموبايل هم اللي قدامك دول، واحد منهم بيفتح البرامج الموجوده، واحد بيخرج لبره، وده برضو نفس الموضوع. الواجهه اللي فوق زي ما انت شايف كده بالشكل ده. عندك بلوتوث بس معرفش الحاجات دي هتشتغل ولا لا، لان انا ما عنديش بصراحه بلوتوث في الجهاز بتاعي. النت شغال. ده كده الموجود في النظام. هننزل الشريط اللي فوق ونضغط هنا عشان نقفل النظام او نعمل له ريستارت. فهنقفل النظام بقى كده خلاص، نكون انتهينا من حلقه النهارده. اشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده. ما تنسوش اللايك واشتركوا في القناه. السلام عليكم.